السلام عليكم. اهلا بيكم في فيديو جديد من قناتي مروة صار. النهارده هعمل لكم الكباب التركي او ما يسمى بدونر الكباب او أضنة كباب. هي كفتة ولكن مختلفة عن كفتة الحاتي اللي متعودين عليها. طعمها لذيذ جدا جدا وليها نكهات كتير بتميزها وطريقة تحضير مختلفة. يلا بينا جوه الفيديو نشوف المقادير وطريقة التحضير، ولكن ما تنسوش لايك وشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجه معايا نص كيلو من اللحمه المفرومه، فيها نسبه دهون 20%، عليها 100 جرام لحمه ضاني، وتقدروا تستبدلوا اللحمه الضاني بحته دوشه من عند الجزار يفرمها مع اللحمه. بعد كده معايا بصلايه مفرومه متصفيه من الميه بتاعتها و3 فصوص توم فريش. ميه البصل بقى ضفت عليها معلقه من صلصه الطماطم، عليها رشه ملح وفلفل اسود ومعلقه كبيره من الزيت. كمان معايا شويه من البقدونس المفروم حوالي ربع كوبايه، ونص قرن فلفل الوان احمر. كمان معايا معلقتين كبار من النشا، دي بقى عشان تربط لي قوام الكفته. كمان معايا بياض بيضه بس مش هحتاج البيضه كلها. اما بهاراتنا هتكون عباره عن نص معلقه من الفلفل الاسود والسبع بهارات، وكمان نص معلقه من السماق والبابريكا، وربع معلقه من القرفه، وربع معلقه من الكركم والملح. في محضرة الطعام بقى هحط البصل والثوم والفلفل والبقدونس وكمان اللحمة والبهارات. طبعا كل حاجة مفرومة ولكن انا عايزاهم يندمجوا مع بعض وينعموا تماما. الوصفة دي اللي بيميزها بجد هي نكهة اللحمة الضاني، عشان كده سموها أضنة كباب عشان فيها لحمة ضاني. فزي ما قلت لكم لو موجودة يا ريت، هنحط 100 جرام بس مش اكتر من كده عشان ما يبقاش ريحتها قوية. كمان هحط معاهم معلقتين النشا، نقدر نستبدل النشا بمعلقتين كبار من الدقيق. هنضربهم مع بعض، وما بين كل ضربة والتانية هنقلب بالمعلقة من تحت لفوق كده عشان نتأكد ان كل الخليط اندمج مع بعضه. هي كده تمام جدا. هحطها بقى في طبق. هضيف عليها بقى بياض البيض، وده عشان يخليها تتماسك معايا اكتر وتربط لي الكلام ده كله مع بعضه. طبعا لو عايزين تستغنوا عن حركة بياض البيض دي استغنوا عنها، مفيش مشكلة، بس عشان الكفتة تتسيخ معايا بسهولة وما تفكش مني على السيخ لازم ضروري ان احنا نحطها في الفريزر نص ساعة قبل التسييخ. تمام. بس كده جبت بعد كده بقى عصيان الشيخ بتاعتي، طبعا لينتها في ميه حوالي تلت ساعة، وهجيب كل 3 عصيان مع بعض واسيخ عليهم، ومية البصل طبعا هسيخ بيها الكفتة. في طريقة تانية للكفتة تتسوى بيها، وهي ان احنا نفردها في صينية ونحطها جوه الفرن او على البوتاجاز من فوق، برضو بتبقى لطيفة جدا وعملتها قبل كده وكانت حلوة قوي قوي. نقعد نعملها بايدينا الاول قبل ما نسيخها بالشكل ده كده. شايفين بقى ولا فكت ولا اي حاجة. انا خلصت كل الكمية بالشكل ده. بعد كده بقى هحطهم في الفريزر 10 دقايق، وتعالوا نحضر السلطة المميزة برضو بتاعتها. معايا هنا بصل جوليان، هضيف عليه بقدونس، معلقة من السماق، كمان معايا زيت زيتون، هحط معلقتين زيت زيتون. السلطة دي حلوة جدا بقى لما بتتحط على العيش كده وفوقيها الكفتة، بتبقى لطيفة جدا جدا. بعد كده بقى هجيب الجريل بتاعي، احط بس رشة بسيطة جدا من الزيت وعلى درجة حرارة عالية، وابدأ اسوي الكفتة بتاعتي. اهم حاجة ان هي تكون على درجة حرارة عالية وما نقلبش فيها تماما غير لما تاخد تشك جامد من تحت ونحسها اتشمعت كويس قوي قوي من تحت، عشان ما تفكش مننا من على الاسياخ. خدوا بالكم التركات دي هي اللي بتفرق جدا جدا في نجاح الوصفة. شايفين؟ نبدأ نقلب بالشكل ده.
وعشان الجريمة بتاعتنا تكتمل جبت بقى رغيف عيش بلدي احطه عليها كده عشان ياخد من طعمها كده وريحتها. وبعد كده هنحط بقى السلطة على العيش ونقدم الكفتة بتاعتنا. وبكده وصفتنا بقت جاهزة، اتمنى فعلا تجربوها وان شاء الله هتعجبكم جدا جدا. نقدر نعمل جنبها سلطة زي ما احنا عملنا كده وبالعيش، وممكن كمان نعمل جنبها رز، بتبقى لطيفة قوي قوي. يا رب الفيديو والوصفة تكون عجبتكم، استنوني بفيديو جديد ووصفة جديدة. باي باي.